السلام عليكم يا شعب الجزائري، السلام عليكم يا ناس سيدي نعمان، يا ناس تيزي وزو. حنا سكان من بلدية سيدي نعمان، ولاية تيزي وزو، رانا محقورين، رانا محقورين من طرف رئيس البلدية. راهو تعدى علينا بصفته كصفة شخصية. راهو حنا عندنا أرض حبت تديها لنا الدولة شحال من خطرة، من 87 اللي داروا القرار، داروا قرار بنزع الملكية، ما عوضوناش، ما عطاونا جهة أخرى، ما عطاونا دراهم، ما والو. حنا رانا رايحين نقدموا شكوى سيد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. يا سيد الرئيس، حنا رانا محقورين، راهم تعداو علينا. جاو هذا رئيس البلدية دار قرار بنفسه، جا تعدى علينا بصفته هو شخصيه، وراهو يقولنا انا هو باباها، انا هو رب سيدي نعمان هذه، وروحوا شكيو لمن حبيتو. سمحوا لي على الكلمة هذا على كل حال، بصح هو اللي راهو يقولنا هكذا، وحنا ما عندناش وين نروحوا. تهجم علينا، جات تهجم علينا بالقوة العموميه، وجاب معاه l'engin، حطموا لنا كاع الممتلكات تاعنا. والتصرفات هذو راهم يديرهم وحده، ما جاب محضر قضائي، ما عنده قرار من العداله، ما عنده والو، جا تصرف وحده. وعندنا les vidéos اللي يثبتوا هذه، اللي يثبتوا كاع الشيء هذا، كاع صورناه، بصح ما حبيناش نبارطاجيو باش ما نديروش فتنه. رانا نستناو من السلطات تتدخل، تصرفوا غير السلطات، تدخلوا في الوضع هذا، راهو خطير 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 خطير. في هذه البلاد هذه انا محقورين، وحنا عائلة شهداء. بابا مات شهيد، وليدي مات شهيد، خويا شهيد، عمي شهيد، خاوته شهداء، وهم حقرونا. فرنسا ما حقرتناش، ما خرجتناش من البلاد، والحقارين هم يحقروا فينا، بغاو يخرجونا. وين يروحوا ولادنا يخدموا؟ وين يروحوا؟ وين يروحوا؟ يروحوا بلاد الناس، يروحوا بلاد العديان، يقعدوا في بلادهم، ما يخلوهمش يكرهوا بلادهم، يبغوا بلادهم، ما يخلوهمش يحقروا، يكرهوا البلاد تاعهم. يخدموا في بلادهم في الحق، يخدموا في رزقهم. نطلب من الدولة تبين الحق، تعطينا حقنا، تعطينا حقنا، وتخلينا ولادنا في بلادهم، تخلينا ولادنا في بلادهم يخدموا في بلادهم. وين يروحوا؟ ما كاش وين يديروا. انا محقورين بزاف، كل وقت هم يهددوا فينا، كل وقت هم يهددوا فينا. زوج خاوتي اللي راحوا ماتوا في الجبل، هاي ماتوا في الجبل على من الجزائر. التراب هذا نتاع الجزائر اللي ماتوا هاي. وانا فلاحين، ما راناش نسرقوا ولا نخدموا ولا، انا فلاحين على خدمنا على ولادنا. جدي كان هنا، بابا لقى جدي هنايا، وانا لقيت بابا هنايا، عندها اكثر من 60 سنة هنا هنايا، ويجي يوم يقول لك.